وصفوك محمد فالعرب يملأهم من فخر طرب، والقلب يحلق في فلك يبلغه القلب فيلتهب. لا أدري كيف أقول لهم إني أهواك وأنجذب، لو تقف الدنيا في وجهي من صفك ما أنا منسحب. ما قدر لي أن أدرككم في الدنيا فأنا أحتسب، وعسى في الأخرى تحضنني في الجنة حيث لنا رتب. تتبسم لي وتعانقني ومزيدا منكم أرتقب، وأدقق في وجه حبيب بجماله لم تحط الكتب، وأضمك ثم تكلمني كلمات زينها الأدب، وجبيني يرقد في صدر أتقرب منه وأقترب، وأقيم بقربك في عدن لا حزن هناك ولا تعب. وأنقى الأحبة ألقى محمدا محمدا وصحبه إن شاء الله تعالى في جنة النعيم في مقعد كريم. قد كان طويل الزندين وبه دعج في العينين، مربوع الخلق ومعتدل والخاتم بين الكتفين، وازداد جمالا وبهاء من طول في شق العين. إن تسأل عن عضديه أقل وصفوه عبل العضدين، إن تسأل عن خديه أقل خداه أجمل خدين، إن تسأل عن كفيه أقل طه معتدل الكفين. مخدوما كان ومحشودا وكذاك منير الساقين، وترى الأسنان مفلجة وتراه ظريف الكعبين. وعقيدته أن الباري عن كيف جل وعن أين. يا رسول الله يا حبيب الله. متى مشى خير البشر يمشي الهوينا لا عثر، لحيته كثيفة فم ضليع قد بهر، جبهته واسعة أجل الجبين كالقمر، رفيع الجاه والقدر سواء البطن والصدر، ذريع المشي عن ثقة قسيم الحسن كالبدر، تحلق شعره حلقا متى ألقاه لا أدري. قل وأفصح ما الغمامة لم تكن إلا علامة، أن هادينا رسول قل ولا تخشى الملامة، أشبه الناس بآدم أجمل الناس ابتسامة، كوكبي الأنف حسنا وهو خير الخلق قامة، مشرق اللون بياضا وله في الظهر شامة. فمحمدنا هو سيدنا والعز لنا بإجابته، والعز لنا بإجابته.